السلام عليكم. النهاردة هنشرح تداخل وحيود الضوء في كتاب نيوتن. أول سؤال عندي بيقول لي إيه بقى؟ بيقول لي عند مرور شعاع ليزر من خلال شقين ضيقين مستطيلين فسقط على حائل أبيض، تمام، فإن الهدب المتكونة على الحائل بتكون نتيجة إيه؟ نتيجة التداخل. زي ما اتفقنا في الشرح قلنا إيه؟ قلنا إن بعد وجود الشقين بيوجد حائل ده اسمه حائل استقبال الهدب، وقلنا هنا بيكون ظاهرة التداخل، وقلنا هنا بيكون ايه؟ ظاهرة الحيود. يبقى نمرة د هي الإجابة الصحيحة. نمرة 2 لو وضع مصباحين ضوئيان جنبا إلى جنب، ليه ما نلاحظش أي تداخل للضوء؟ لأن شرط حدوث تداخل الضوء إن يكون المصباحين مترابطين، فبالتالي أول حاجة كل مصباح يصدر ضوء أحادي غلط، لأن ده برضو من شروط إيه؟ تداخل الضوء، إن المصباحين ليس إيه؟ مترابطين، ده واحد وده واحد، والموجات متساوية في السعة والتردد بيكون ايه؟ طالما نفس النوع فطبيعي ان التردد بيكون ايه؟ ثابت. طالما نفس النوع والوسط يبقى طبيعي ان التردد بيكون ثابت. نمرة 3 انا بستخدم تجربة الشق المزدوج ليه؟ لادرس ظاهرة التداخل، ايوه، وعين الطول الموجي. طب بعينه ازاي يا مس؟ عن طريق دلتا واي عبارة عن لامدا ار على دي. يبقى نمرة د هي الإجابة الصحيحة. نمرة 4 شروط حدوث التداخل في الضوء أن يكون المصدرين الضوئيان لهما نفس الطول الموجي والتردد والسعة. يبقى نمرة د هي الإجابة الصحيحة. نمرة 5 في تجربة الشق المزدوج قلنا الهضبة دايما ايه؟ مضيئة. نمرة أ في تجربة يانج يتم استخدام ضوء ليزر أخضر ثم أعيد استخدام ضوء ليزر أحمر، فإن المسافة بين كل هضبتين، قلنا المسافة بين الهضبتين أو زيادة البعد ما بين الهضبتين كل دي قلنا ان هو عبارة عن دلتا واي. طيب دلتا واي انا دلوقتي عارفة ان الليزر الاحمر يعتبر اكبر طول موجي، طيب هو كان صغير ووديته للليزر الاحمر، يعني بالتالي ان بقى طول موجي اعلى، يبقى بالتالي في زيادة. نمرة الف. نمرة 7 العامل الذي يعمل على زيادة وضوح الهدب للتداخل في الضوء اللي احنا دلتا واي عبارة عن لامدا ار على الدي. اولا اما استخدم طول موجي صغير، لا انقص المسافة بين الشق والحائل اللي هي دي، لا طبعا. ازود المسافة بين الفتحتين اللي هي دي، ازود المقام، غلط. استخدام ضوء ذي تردد صغير، ايوه اجابة صحيحة. طب ليه؟ لان احنا اتفقنا ان التردد والطول الموجي العلاقة بينهم علاقة عكسية، فبالتالي التردد الصغير يبقى ليه طول موجي أعلى، فبالتالي هنلاقي إن إيه؟ هنلاقي إن القيمة دي بتزيد، فبالتالي هيبقى فيه وضوح في هدب التداخل. نمرة 8 في تجربة يانج الفرق بين مسار الشعاعين الصادرين من الفتحتين إلى الهدبة المضيئة الأولى. الهدبة المضيئة الأولى قلنا فرق المسار اللي هو دلتا دي بتساوي ام لامدا، وقلنا ام هي الرتبة، طب الام هنا الأولى يبقى على طول لامدا. نمرة ألف. نمرة 9 الهدبة المركزية في تجربة يانج تكون مضيئة لأن فرق المسار بيساوي كام؟ صفر. نمرة 10 لو الحائل عندي اقترب من الشق المزدوج يبقى المسافة هنا اللي هي ار ايه؟ تقل، تمام، فإن المسافة اللي بيحصل لها بتقل. نمرة ب. نمرة 11 جميع ظواهر الآتية تحدث في نفس الوسط عدا ظاهرة ايه؟ الانكسار، لازم يكون عندي وسطين مختلفين. نمرة 12 أي العوامل الآتية يؤدي إلى تباعد الأهداب. تباعد الأهداب دلتا واي بتساوي لامدا ار على دي. أنا عايزة لا إما أزود الار أو اللامدا أو أنقص الدي، تمام. أول حاجة انعكاس الطول الموجي، لأ. أزود المسافة بين الشقين، لأ. أنقص المسافة ما بين الحائل والشقين، لأ. نمرة د إنقاص المسافة، لما أنقص الدي دي اللي هيحصل ده هيزيد. نمرة 13 في تجربة الشق المزدوج ليانج يكون فرق المسير بين أمواج الشقين عند الهدبة المظلمة الثانية عبارة عن 2.5 لامدا اللي هي عبارة عن 5 على 2. نمرة ب. وطبعا احنا اتفقنا وشرحنا النقطة دي كويس جدا في الشرح، ممكن ترجعوا لها. نمرة 14 أي من العوامل الآتية يؤدي إلى تقارب، هناك إيه؟ تباعد. تقارب الأهداب يعني أنا بقلل دلتا واي، تمام كده؟ طيب احنا اتفقنا إن دلتا واي بتساوي لامدا ار على دي. طيب أنا عايزة أقلل المقدار ده، لا إما هقلل ده أو ده أو أزود الدي. خلاص كده هعمل إيه؟ أزود الطول الموجي؟ لأ. أزود المسافة بين الشقين والحائل اللي هي ار؟ لأ طبعا. أنقص المسافة بين الشقين؟ لأ طبعا. أنا عايزة إيه؟ أزودها، أو إن أنا هنقص الطول الموجي. نمرة ج هي الإجابة الصحيحة. نمرة 15 رتبة الهدبة المركزية طبعا هي عبارة عن صفر لأن يعتبر الزيرو. نمرة 16 تتوقف المسافة ما بين الهدبتين أيا كان نوعهم إيه في تجربة الشق المزدوج، قلنا على الطول الموجي والمسافة بين الشقين يبقى جميع ما سبق. نمرة د. نمرة 17 في تجربة توماس يانج عند مضاعفة المسافة بين حائل الشق والحائل المعد فإن المسافة بين الهدبتين مالها بتزيد برضو. أنا ضاعفت فهضاعف من القانون دلتا واي عبارة عن لامدا ار على الدي، هزود دي فبالتالي إيه؟ دي هتزيد. نمرة 18 يزداد وضوح أهداب التداخل
في تجربة الشق المزدوج كلما قل ايه المسافة ما بين الشقين، نمرة ألف. نمرة 19 في تجربة الشق المزدوج استخدم الضوء الأحمر ثم أعيدت التجربة باستخدام الضوء البنفسجي، فإن المسافة بين الهدبتين إيه بتقل، لأن إحنا عارفين إن الطول الموجي بالنسبة للأحمر يعتبر أكبر حاجة وده يعتبر أقل، يبقى نمرة ب. نمرة 20 الشكل الذي يعبر عن العلاقة بين المسافة بين هدبتين متتاليتين والطول الموجي قلنا علاقة طردية، نمرة ج. نمرة 21 الشكل الذي يعبر عن العلاقة بين المسافة بين هدبتين والمسافة بين الشقين علاقة عكسية، يبقى نمرة ب. نمرة 22 الشكل الذي يعبر عن العلاقة بين المسافة بين هدبتين ومقلوب المسافة، مقلوب المسافة يبقى علاقة طردية، يبقى نمرة ج على طول. نمرة 23 الشكل الذي يعبر عن العلاقة بين المسافة بين هدبتين والمسافة بين الشق المزدوج والحائل قلنا علاقة طردية برضو، نمرة ج. نمرة 24 في تجربة الشق المزدوج أجريت التجربة عدة مرات باستخدام نفس الضوء، فتكون أكبر مسافة بين الشق والحائل هي المنحنى. دلوقتي بيقول لي نفس الضوء تمام، وإحنا عايزين العلاقة بين الآر. أنا عارفة إن الأسلوب هنا عبارة عن دلتا واي دوت الدي، تمام خلاص كده. الأسلوب الدلتا واي دوت الدي اللي هو الآر في اللمدة بتساوي الدلتا واي دوت الدي، فاللمدة هنا واحدة كأنها مش موجودة، فالأسلوب بالنسبة لي عندي يكون أكبر في حالة إيه؟ في حالة نمرة ألف. ليه؟ زي ما اتفقنا في كورس تأسيس الفيزياء إن أنا كل ما الميل بيقترب من هنا إيه اللي بيحصل؟ قيمته تزداد، تمام كده. يبقى نمرة ألف هي الإجابة الصحيحة. ممكن برضو ترجعوا للنقطة دي في الفيديوهات، هتلاقوها في قوائم التشغيل، كل الكلام ده وكل الشرح هتلاقوه مرتبط مع بعضه في قوائم التشغيل. نمرة 25 الشكل المقابل يوضح العلاقة بين المسافة بين هدبتين متتاليتين من نفس النوع والمسافة بين الشق المزدوج، فيكون ميل الخط عبارة عن ايه؟ احنا عارفين ان دلتا واي على ار، ده كده ايه الاسلوب. انا عارفة ان القاعدة اساسا دلتا واي بتساوي اللامدا ار على الدي. طيب لما اخد ده واقسمه هنا تمام، يبقى هقسم هنا كمان في ار، يبقى بقى لي لامدا على الدي نمرة ألف. نمرة 26 الشكل المقابل يوضح العلاقة البينية بين المسافة بين هدبتين متتاليتين من نفس النوع والطول الموجي للضوء المستخدم، فيكون الميل قد ايه؟ هنا بقى هيبقى ار على الدي البقية اللي هي نمرة ب. نمرة 27 الشكل المقابل يوضح العلاقة البينية بين المسافة بين هدبتين متتاليتين من نفس النوع ومقلوب المسافة، هنا بقى هيبقى ار في اللمدة نمرة ج. المسائل ده كلها عبارة عن القانون اللي هو دلتا واي عبارة عن لامدا ار على الدي. الشطارة في ان انت تسخر القانون ده في ايجاد المعطيات. خلاص انا هنا دلوقتي بالنسبة للمعطى ده انا لما اجي اجيب الاسلوب دلتا واي على واحد على الدي، احنا واخدين قاعدة ان مقام المقام هيطلع بسط اللي هو دلتا واي دوت الدي، تمام. طيب ايه العلاقة بقى بالنسبة لده؟ هنا هقوم راح ضرباه هنا، يبقى دلتا واي دوت الدي هنلاقي ان هو بيساوي اساسا اللامدا ار، وبكده اقدر اجيب الطرف الثاني المطلوب عندي. نمرة 28 في تجربة توماس يانج ينتج هدب مضيئة بينها هدب مظلمة، فإن الهدبة المضيئة يحتمل أن تكون نتيجة تداخل إيه؟ قلنا قاع مع قاع أو قمة مع قمة، يبقى نمرة ب هي الإجابة الصحيحة. طيب نمرة 29 عندي مصدرين ضوئيان بيصدران موجتان كما بالشكل، عند أي نقاط يكون التداخل هدام. التداخل هدام قمة مع قاع أو قاع مع قمة، أو يبقى قوس متصل مع قوس متقطع. القوس المتصل مع المتقطع فين؟ أدا ب، وده فين؟ عند النقطة التانية كمان هنا عند سي، يبقى البي والسي نمرة ب. هل في نقاط تانية عند النقاط الدي؟ لأ، دي قمة وده كده مضيئة وهنا مضيئة وهنا دي مراكز ايه؟ ده المراكز بتاع الفتحات. نمرة 30 الشكل واضح حركة موجتين باتجاه بعضهما البعض عند تقابلهما بين النقطتين A و B، فيحدث ايه هنا؟ دلوقتي دي كده موجة وده كمان موجة، تمام كده. وانا عندي النقطة دي والنقطة دي بالنسبة للموجات، عندي بالنسبة هنا بيقول لي عند تقابلهما بين النقطتين، انا عندي الموجة دي تمام هنا قاع، لما يجي هنا يبقى ايه؟ قمة، وبعد كده هيجي لي هنا ايه؟ قاع، تمام. طيب بالنسبة للنقطة دي هنلاقي ان هنا بقى قمة وبعدين هيجي لي هنا قاع وبعدين هيبقى هنا قمة، وهنلاقي هنا برضو ده هيبقى ايه؟ قمة، فبالتالي هنا يبقى تداخل ايه؟ بناء، تمام. يبقى نمرة ج هي الإجابة الصحيحة. نمرة 31 أي مالي يجب أن يتحقق لحدوث تداخل هدام تام بين موجتين لهم نفس السعة وطول موجي. إيه اللي هيتحقق عشان يحدث تداخل هدام تام؟ احنا اتفقنا اما جينا نشرح قلنا ان التداخل الهدام بيظهر لي خط كأنه مصفر. طيب الخط ده الزاوية هنا كام؟ 180 درجة. ده في الشرح لما جيت اشرح التداخل الهدام مثلته بخط مستقيم، تمام. فالزاوية او الفرق في الطول هيكون بين الموجتين ايه؟ عبارة عن 180 درجة. نمرة 32 أي مما يلي صحيح بالنسبة للمصدرين في الشكل المقابل؟ متفقين في الطور ولا متعاكسين ولا فرق الطور بينهم 90 ولا فرق الطور بينهم 270؟ أول حاجة هنا
ده كان ايه؟ ده كان قاع وهنا عبارة عن قمة، يبقى فرق الايه الطور ما بينهم 180 درجة، يبقى متعاكسين في الطور نمرة ب. هنا كده ده مع ده هيديني صفر كأنه مش موجود، وده قمة مع قاع هيديني صفر كأنها مش موجودة، وده قاع مع قمة هيديني صفر كأنها مش موجودة. وقلنا ده لها دلالتين، لا إما متعاكسان في الطور في الحالة، تمام، أو إن يكون فرق الطور ما بينهم 180 درجة. ناخد بالنا من النقطة دي كويس، سؤال كويس. نمرة 33 أشكال آتية تمثل موجتين لهم نفس السعة، فإن الشكل الذي يوضح المحصلة بعد تراكمهما يبقى نمرة ج. ليه؟ لأن هنا قاع وهنا قمة وهنا قمة وهنا قاع، فبالتالي هيديني التصفير. نمرة 34 تنتشر نبضتين في نفس الوسط كما بالشكل، فإن سعة الموجة المحصلة لحظة الالتقاء هتكون قد إيه؟ لحظة الالتقاء هنا دي يعتبر قمة وده يعتبر إيه؟ قاع، فبالتالي الاتنين هيلاشوا بعض، الفرق ما بينهم هيبقى 3، ولكن 3 فين؟ في اتجاه الكبير، يبقى -3 نمرة ج. نمرة 35 أشكال آتية توضح نوعين من التداخل موضحا على الرسم محصلة كل منهما، فيكون نوع التداخل هنا إيه؟ هنا ده بناء وهنا ده هدام، هيبقى الإجابة إيه؟ 1 هدام هدمي وبناء، يبقى نمرة د. بيقول لي إذا كان فرق المسير بين الموجتين 15 سي وكان الطول الموجي 5 سي فما نوع التداخل؟ فرق المسير يعني دلتا دي عبارة عن كام؟ عبارة عن 15، وأنا عارفة إن دلتا دي عبارة عن ام لامدا. طيب قال لي إن اللامدا هنا إيه؟ اللامدا هنا هتبقى 5، يبقى الام هنا رتبتها 3، يبقى ده يدل على إن هو تداخل بناء. نمرة 37 لو كان فرق المسير بين موجتين 15 سم وكان الطول الموجي 2 سم فممنوع التداخل هنا هيبقى هدمي. ليه؟ لأن هيطلع لي 7.5، طالما ظهر لي النص هنا يبقى هدمي على طول. نمرة 38 الشكل المقابل يوضح ظاهرة تحدث للموجات، وهي ظاهرة ايه هنا بقى؟ هنا دي ظاهرة الحيود، نمرة ألف. نمرة 39 أي الأشكال الآتية يوضح اصطدام موجة بحافة جسم صلب. طيب دلوقتي أنا عندي موجة أول ما تيجي بحافة الجسم إيه اللي بيحصل لها؟ بيحصل لها كسر. طب الكسر بيبقى لإيه؟ للداخل، يبقى نمرة ج على طول. طيب نمرة 40 أنا عندي شعاع ضوئي بيسقط خلال حاجز، فيكون شكل الموجات بعد المرور إيه؟ زي ما اتفقنا إن الموجات بيحصل لها إيه؟ اعوجاج، تمام، كلها بتبقى بنفس الشدة بالنسبة للكسر ولا بتزيد؟ يبقى نمرة ج. نمرة ج هنلاقيها الصورة دي بالظبط موجودة في الملخص، هنلاقي ان الاعوجاج ايه؟ بيزداد، وهنلاقي ان السمك ايه؟ يزداد. ناخد بالنا من الرسم ده كويس. نمرة 41 الشكل يوضح 4 موجات مختلفة اصطدمت بحاجز بها فتحات مختلفة الأبعاد، فيحدث للموجات حيود. الأشكال بيكون بها حيود أكبر. أنا عندي فين الفتحة؟ طول أقل، لا إما ألف لا إما ب، يبقى ده الغلط وجيم غلط. فين الفتحة طول موجي أعلى؟ هنلاقيها نمرة ألف هي الإجابة الصحيحة. هنا 1 لا طبعا، كل ما الطول الموجي زاد والفتحة قلت كل ما حدث حيود بصورة أكبر. نمرة 42 في الشكل المقابل عندي موجات الضوء الصادرة من مصدر واحد عبر فتحتين، فحدث أحدهما انحراف بينما تمر الأخرى دون انحراف. قد يكون ذلك بسبب ايه؟ ان عرض الشقين مختلفين، تمام، التردد مختلف، طبعا ده غلط. الطول الموجي لموجة لا تتحرك او لا طبعا، لان نفس المصدر، يبقى نمرة ألف هي الإجابة الصحيحة. نمرة 43 الأشكال الآتية توضح سقوط الأشعة الضوئية على بعض العوائق التي تحتوي على فتحات، وموضح على الرسم الأطوال الموجية للأشعة الساقطة واتساع الفتحات، أي ان هذه الأشعة يمر دون انحراف. دلوقتي أنا عندي الطول الموجي ده كبير، ده هيحصل له انحراف، هيحصل له حيود. أنا عندي بالنسبة لنمرة 2 ونمرة 3 هنا ده 5 وده 5 سنتي، ده بالنسبة لي هيمر مرور الكرام مش هيحصل له حاجة. طيب أنا عندي هنا الطول الموجي يعتبر أكبر من ده، يعني ممكن يبقى نمرة 2 فقط، نمرة ب. طيب نمرة 44 ظاهرة الحيود يحدث للشعاع الضوئي تغير في إيه؟ تغير في الطول الموجي ولا الاتجاه ولا التردد ولا جميع ما سبق؟ في الاتجاه فقط، بيحصل له كسر، فالاتجاه هنا بيتغير. هو كان المفروض ماشي خط مستقيم، بعد كده ماشي بصورة إيه؟ موجات اسطوانية، تمام. بعد كده نمرة 45 في تجربة الشق المزدوج إذا كان بعد الهدبة المضيئة الأولى عن الهدبة المركزية نص سنتي، فيكون بعد الهدبة المظلمة الثانية عن الهدبة المركزية 75% سنتي. ليه بقى؟ دلوقتي أنا وأنا بشرح قلت يعتبر الهدبة المركزية هي نقطة الصفر، والهدبة المضيئة الأولى نقطة الواحد، تمام؟ فقال لي إن الواحد، وهنا عندي الهدبة المضيئة الثانية، وأنا قلت لما أجي أتعامل مع الترقيم بتاع الهدب فنبقى عارفين إن هنا هدبة وهنا هدبة. طب هو قال لي إن الهدبة المظلمة الثانية اللي هي هنا، هو قال لي من هنا لهنا كام؟ نص. طب النص ده عبارة عن هنا 25%، وهنا كمان من المضيئة للهدبة المركزية عبارة عن 25 إيه؟ من 100، لأن المفروض ترتيب الأعداد العادي 0 ونص 1 1 ونص 2، فإحنا بنتعامل مع نفس الإيه؟ التعامل ده، تمام؟ فبالتالي هيبقى 75 من 100.
طيب احنا ممكن نحلها عن طريق ان الاكس عبارة عن دلتا واي في ان، بس ناخد بالنا ان هنا ايه، ده يعتبر الهدبة المظلمة التانية، يبقى هنا ترتيبها 1.5. 1.5 في نص الكلام ده ب75%. برضو دي طريقة تانية ممكن اجيب الحل عن طريقها. نمرة 46 في تجربة الشق المزدوج استخدم ضوء طوله الموجي 6 في 10 أس -7 وتكونت هدبة مظلمة عند نقطة ما، أي من الآتي يمكن أن يساوي فرق المسار لهذه الهدبة. طيب المفروض عندي فرق المسار هنا هيكون ام لامدا. طبعا نمرة ج مش هتنفع. تمام، ليه؟ لان نمرة ج هنا يبقى ايه، فرق المسار هنا بواحد، مش محتاجاها خلاص. طيب بعد كده انا عارفه ان دلتا دي بتساوي الام لامدا، خلاص انا عايزه الام، عايزه اشوف قيمه الام هتطلع لي قد ايه. تمام، انا عندي هنا 1.2 في 10 -6 على 6 في 10 أس -7، الكلام ده خلاصته 2. لا غلط. تمام، هنا 1.8 في 10 أس -6 على 6 في 10 أس -7، الكلام ده بكام؟ ب3. غلط. نيجي لآخر نقطة، 9 في 10 أس -7 على 6 في 10 أس -7، الكلام ده مع ده على 6 فيها كام؟ فيها الاتنين على التلاتة، فالتلاتة يبقى الناتج عندي ب1.5، يبقى نمرة د هي الإجابة الصحيحة. نيجي بقى لنمرة 47 في تجربة الشق المزدوج ليونج، كانت المسافة بين الفتحتين مستطيلتين عبارة عن 2/10 ملم، وكانت المسافة بين الشق والحائل لمعدل استقبال الهدب 120 سم، والمسافة بين الهدبتين مضيئتين 3 ملم، فالطول الموجي هيكون ايه؟ احنا اتفقنا بالنسبة للحالة دي ان احنا كلهم بيتحولوا للمتر عشان اقدر ان انا احول الانجستروم، فهنعمل ايه؟ اول حاجه المسافه بين الفتحتين المضيئتين يعني الدي عباره عن 2/10 في 10 أس -3 عشان تبقى بالمتر. تمام، المسافه بين الشق والحائل اللي هي الار 120 في 10 أس -2. خلاص، المسافه بين الهضبتين المضيئتين دلتا واي عباره عن 3 في 10 أس كام؟ أس -3. بعد كده هو عايز اللمضه، اللمضه طالما هي هنا يبقى دلتا واي في الدي على ار زي ما اتفقنا في الشرح. هنعوض ونستخرج الناتج، وبعد كده من المتر الانجستروم بضرب في 10 أس 10، الناتج هيطلع 5000، هيكون نمرة ج. نمرة 48 في تجربة الشق المزدوج ليونج، كانت المسافة بين الفتحتين مستطيلتين عبارة عن 15 من 100,000، وكانت المسافة بين الشقين المزدوج والحائل عبارة عن 75 من 100 متر، والمسافة بين هدبتين مضيئتين 3 من 1000، فإن الطول الموجي عبارة عن إيه؟ عملية تعويض مباشر، هيجيلي الناتج هيساوي 6000 نمرة د. الناتج هيطلع وهنضرب في 10 أس 10 زي ما اتفقنا من متر الانجستروم. نمرة 49 في تجربة يونج، سقط شعاع ضوئي الطول الموجي بتاعه 5000 انجستروم، كانت المسافة بين الفتحتين عبارة عن 2 ملم، والمسافة بين الشق المزدوج والحائل 1 متر، فتكون المسافة بين الهدبة المضيئة والهدبة المظلمة التي تليها عبارة عن ايه؟ اولا انا هجيب دلتا واي، دلتا واي عبارة عن الطول الموجي 5000 انجستروم، يبقى 5000 في 10 أس -10. خلاص كده، بعد كده المسافة بين الفتحتين 2 ملم، قال لي والمسافة بين الحائل والشق المزدوج اللي هو 1 متر ملهاش لازمة، على 2 في 10 أس كام؟ أس -3 عشان أحوله للمتر، هيطلع لي بكام؟ ب25 من 100,000. تمام، بعد كده هعمل ايه؟ هاخد الناتج ده واقسمه على 2، هيطلع لي 125 من مليون. 125 من مليون اللي هو وحدة الميكرو. تمام، انا ده بالنسبة للمتر، واحنا عارفين من متر الميكرو بضرب في 6 اصفار، يبقى الكلام ده هيكون من نمرة ج. نمرة 50 لو كانت المسافة بين الهدبة المركزية والهدبة التي تليها عبارة عن 2 ملم، والمسافة بين فتحتي الشق 1/10 ملم، والحائل يبعد عن الشق نص متر، فتكون التردد عبارة عن ايه؟ علما بأن السي، أنا هنا هجيب اللمضة، وبعد ما أجيب اللمضة هقسم السرعة على اللمضة، ومن خلالها أقدر أجيب التردد. أول حاجة هجيب اللمضة، اللمضة خلاص هنا في الطرف، يبقى على طول دلتا واي في الدي على الار. طيب الدلتا واي اللي هي المسافة بين الهدبة والهدبة يبقى 2 في 10 -3، في الدي المسافة بين الفتحتين قال لي 1/10 ملم، يبقى 1 من 100 ملم في 10 -3 برضه، على الحائل بيبعد عن الشق نص متر. طيب الكلام ده هيطلع لي الناتج 4 من 100 مليون. هقوم رايحة جايبة السرعة هقسمها على الناتج ده، هيطلع لي أرقام كتيرة جدا، هفضل أعد في الأصفار، هنلاقي اللي هو نمرة ج 10 أس 15 هرتز. تمام،
بعد كده نمرة 51 بيقول الشكل المقابل يوضح العلاقة بين هدبتين متتاليتين من نفس النوع على المحور الرأسي ومقلوب البعد بين الشقين على المحور الأفقي في تجربة الشق المزدوج. فإذا علمت أن المسافة بين الشقين 1 متر من البيانات الموضحة فإن الطول الموجي هيبقى قد إيه؟ دلوقتي في سؤال زي ده هنحله ازاي؟ أنا عارفة الأسلوب اللي هو دلتا واي على 1 على الدي، الكلام ده اللي هو دلتا واي دوت دي، تمام؟ خلاص، يعني المقدار ده كله على بعضه بتساوي الار في اللمدة، الار بواحد كأنها مش موجودة. خلاص، طيب هنا نلاحظ ان في قيم، هنا قيم وهنا قيم، ونلاحظ ان في هنا ده يعتبر ايه؟ تغيرات. بس هنا لما اجي اخد القيم هل هنضربها بالناتج ده؟ لا، باخد القيم عادي وبقسمها على بعض، بمعنى ان انا هجيب دلتا واي، دلتا واي اللي هي 36 في 10 بس سالب 3، تمام، متر، خلاص، على المقدار، لان انا بجيب هنا ايه؟ اخدت النقطة دي كده والنقطة كده، على 6 في 10 بس كام؟ أس 4، تمام. فالستة هتروح معاه 36، بقالي هنا كام؟ 6. طيب ال10 أس 4 تطلع فوق بإيه؟ بإشارة مخالفة، يبقى عبارة عن 6 في 10 أس سالب 7. طيب الكلام ده بإيه؟ بالمتر. هنضرب في 10 أس 10 عشان أحوله لأنجستروم، هبقى لي 6000. هنلاقي إن الإجابة دي نمرة د هي الإجابة الصحيحة. بعد كده نمرة 52 في تجربة يونج استخدم ضوء طوله الموجي لمدة، فكان عدد الهدب المتكونة في 1 سم هو 6 هدب، تمام. فإذا استخدم ضوء طوله الموجي 1.5 لمدة فيكون عدد الهدب قد إيه؟ أولا إحنا عارفين إن الطول الموجي لما بيزداد بيحصل إيه؟ تزايد في وضوح الهدب. يعني إيه تزايد؟ يعني البعد بيزيد، تمام، البعد إيه؟ بيزداد، خلاص كده. فبالتالي نمرة 6 ملغية ونمرة 8 ملغية. بعد كده بيقول لي عدد الهدب المتكونة. احنا عارفين عدد الهدب المتكونة بنجيبها عن طريق ايه؟ احنا عارفين ان دلتا دي اللي هو فرق المسار عبارة عن ام لمدة، تمام. وعارفين ان الاكس عبارة عن ان في دلتا واي، دلتا واي دي عبارة عن مسافة بين هدبتين متتاليتين من نفس النوع. طيب هو قال لي في 1 سنتيمتر اتكون لي 6، تمام. هنا ده يعتبر ايه؟ هنشيلها كده هلبيلة لان الباقي ثوابت ونحط مكانها لمدة، هنا 6 لمدة. طيب هنا هيكون ان في 1.5 لمدة خلال 1 سنتيمتر، تمام. يبقى 6 لمدة بتساوي 1.5 ان في لمدة. هنلاقي ان اللمدة راحت مع اللمدة، والان هنا هنودي دي الناحية التانية، يبقى 6 على 1.5 هيبقى لي كام؟ هنا يبقى الان بكام؟ هنا الان هنا هتساوي 4. دلوقتي انا عملت ايه؟ انا عندي طول موجي، الطول الموجي ده ايه اللي حصل؟ انا حطيته في تجربة يونج فقال لي خلال ال1 سنتيمتر كون لي 6 هدب، تمام. خلاص، ده في حالة ايه؟ في حالة لمدة. طيب فقال لي بقى لما اجي اغير اللمدة دي واخليها 1.5 لمدة او الطول الموجي هنا هيبقى الضعف او يزيد. انا عارفة كقاعدة اساسية ان الطول الموجي لما يزداد بيزداد وضوح الهدب. يعني ايه يزداد وضوح الهدب؟ يعني المسافة بين الهدب بتزداد، ده معناه ان الهدب بتقل في المنطقة، خلاص كده. يبقى طبعا اكيد 6 غلط و8 غلط، كده انا استثنيت حلين، كده انا وصلت لنص الحل، تمام. في قاعدة بيقول لي ايه؟ بتقول لي ان المسافة عندي، المسافة اللي هي اكس عبارة عن ان في دلتا واي. طيب انا عارفة ان دلتا واي اساسا عبارة عن لمدة ار على الدي، يعتبر الار والدي دي يعتبر ثوابت، يبقى اللمدة هنا كمفتاح حل بتساوي الدلتا واي. يبقى ممكن ابسط القانون ده ان اكس بتساوي ان في لمدة، خلاص كده، تمام. اكس اللي هي 1 سنتيمتر، قال لي 1 سنتيمتر كون لي 6 هدب خلال اللمدة. طيب خلال ال1 سنتيمتر هيكون لي قد ايه لما يبقى 1.5 لمدة؟ طالما ده هو نفسه ده هنسويهم ببعض، هيكون كالآتي: 6 لمدة عبارة عن 1.5 لمدة مضروب في ان، انا عايزة دلوقتي قيمة الان. اللمدة هتروح مع اللمدة، هنودي ده الناحية التانية عن طريق القسمة، يبقى 6 على 1.5 هيبقى لي 4، يبقى نمرة ب هي الإجابة الصحيحة. نمرة 53 والأخيرة في تجربة الشق المزدوج استخدم ضوء أحادي اللون طوله 6000 أنجستروم، فتكونت هدب على حائل بيبعد مسافة R عن الشق المزدوج، والمسافة بين هدبتين مضيئتين متتاليتين دلتا واي. فإذا استخدم ضوء أحادي اللون 4000 أنجستروم وزودنا المسافة من الشق والحائل للضعف، وكانت المسافة بين كل من الهدبتين دلتا واي 2، فتكون النسبة عبارة عن قد ايه؟ مسألة زي دي هنحلها ازاي؟ أول حاجة هنكتب المعطيات. أنا قال لي إن اللمدة 1 عبارة عن 6000 أنجستروم،
قال لي اتكونت هدب، والدلتا واي هنا هتبقى دلتا واي 1. وبعد كده قال لي جبنا لمدة 2 عبارة عن 4000 أنجستروم، ولكن زودنا المسافة بين الشق والحائل، يعني الار هنا هتبقى هنا 2 ار، وهنا الار هتبقى بتساوي ار. خلاص المسافة بين الهدبتين هنا دلتا واي هتساوي دلتا واي 2. تمام. عايز النسبة ما بين دلتا واي 1 إلى دلتا واي 2. أول حاجة خالص هنكتب مفتاح الحل. أنا عندي الدلتا واي بتساوي اللامدا ار على الدي. أولا هو ما جابش سيرة الدي، خلاص دي هنلغيها. تمام. تمام كده. بعد كده بيقول لي إيه؟ بيقول لي إن الار هنا هتختلف والدلتا واي هتختلف واللامدا هتختلف. هو عايز دلتا واي 1 على دلتا واي 2. تمام كده ماشي. اول حاجه هنلاقي ان مفتاح الحل اتبسط بقى بالشكل ده، فاللامدا بكام؟ ب 6000 انجستروم. تمام. مش هحول ليه؟ لان التحويل هيروح بسطا او مقاما على 4000 انجستروم. تمام. الار هتبقى ار على 2 ار، فنلاقي دي راحت مع دي والثلاث اصفار راحوا مع الثلاث اصفار، يبقى هنا 6 على 8 اللي هو 3 على 4. يبقى النسبة هنا كده تبقى كام؟ 3 على 4. نمرة ألف هي الإجابة الصحيحة.